ال terrain عشيري واعر، قلت لهم انا واعر. المغرب كيديفلوبا بزاف. اه هو الدراري، شوف. اخوان، شوفوا شوفوا معايا هاد اللقطة هادي وقولوا لي شحال من راجل كاين في هذا الفيديو. تحية لناس تاع مكناس الكوطي. قول لي كي جاك ال terrain في المغرب؟ واعر. واعر واعر. وكي جاك ال terrain عشيري؟ واعر، قلت لهم انا واعر. المغرب كيديفلوبا بزاف. اه هو الدراري، شوف. لما فرقوا هذا الفيديو نوصلوا للصبيري. المغاربة بيعرفوا علاش هذاك الدري تيهضر لك على اللحوز وكيهضر لك على الدراري القاصر اللي طريتو في الفصل 507، وبغاو زعما بغاو زعما التعاون معاه في الرسالة توصلها للسلطات ولا لجلاله الملك بان باش يتعاونوا مع الدراري القاصر اللي كيطريطوا بالفانيد ومشاو 10 سنين وباقيين صغار. وانت كتقول للدراري كيف جاكم ال terrain ديال الرباط، وهو تيقول لك هضر على الحوز. الناس مازال ما بناو ليهم. خاص الناس في الحكومة خاصهم يبنيو ليهم، وانت كتقول للدراري كيف جاكم ال terrain ديال الرباط. واش انت ماشي مسلم؟ واش نهار جا الزنزان شكون الاول طلع تما؟ طلع الصفحة ديالو، les abonnés والمشاهدات. مشيتي ديتي 300 درهم تاع العصير وبيمو، درتي بها واحد 40 story ولا شي 60 فيديو. مالك اخو على هاد الندفاع؟ الرجله صاحبي راهي متحدة وهي وحده اللي كاينه، وانت صاحبي تلحس الكابا. ما عرفتش بدا نقول من الطفولة ديالك كنت تلحس الكابا، بلا ما تسحب. واش انت دابا راجل وصلت تعيش ماتا؟ الرجله اخو حمد، هضر اخو في شي live على الناس ديال الحوز، هضر على الواقع. ما تمشي لا لحبس ولا لحبيب بيت، هضر، عندك الحق في حرية التعبير اصاحبي. وانت قاري كاع بحال ما قاري. سير صاحبنا ترجل واحد الشويه. تحية لهذاك العزوه اللي معاه، راجل ونص، راجل ونص وراجل ونص. هذاك هو اللي ولد الوقت، هذاك هو اللي الا عاود لكم l'histoire استافدوا منه باش ما تطيحوش بنفس لامال. اما الصابيري كاع دوك les story time كلهم كذوب. طلعوا هذا الفيديو اللي ماكش abonné. تحياتي للجميع.